هذا الأستاذ إذا دخل ما حد يتكلم. تخيلوا ما حد يتكلم، الكل يسكت، الأستاذ يشرح كل حاجة ويطلع والفصل ساكت. ايش السبب؟ ايش اللي صاير؟ انا استغربت، فرحت سألت بواحد قلت له يا اخي غريب الفصل ساكت بزيادة عند ذا الأستاذ. قال لي عسى ما تدري. السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا جماعة؟ إن شاء الله أنكم بخير. رجعت لكم بعد انقطاع شهر كامل، ترون مرة فقدتكم، يعني أنتم فقدتوني برضو صح؟ قلت لكم شهر ومرة شهر بالضبط. يعني راح نكمل اليوم قصة المتوسطة الجزء الثاني زي ما وعدتكم. بس أبغى أقول لكم أولا معليش إن المايك ظاهر، إن شاء الله إنه ما يكون مزعج لكم. وثانيا قبل ما نبدأ القصة أبغى أقول لكم في هذا الشهر إيش اللي صار بالضبط. طبعا الفترة الماضية أنا قلت لكم إن حلقي يعورني، والصراحة يعني ما حبيت إني أدخل معاكم في التفاصيل، بس إنه أنا كان عندي التهاب في الأحبال الصوتية وأخذت علاج حبوب وكذا لمدة شهر كامل، لكن للأسف ما نفع معايا. فالحل الثاني لهذه المشكلة هو إني أسوي عملية في أحبالي الصوتية، والعملية صعبة وخطيرة، والدكتور قال إنه للأسف ما أقدر أسويها لك يا بندر لأنه وزنك مرة زايد. يعني لو أبغى أدخل أحبالك الصوتية راح أضيع هنا بالدهن، هنا الدنيا دهون، فلازم إنك تنحف، وأنا ما عندي وقت، حلقي ملتهب، فاضطريت إني أروح وأسوي عملية التكميم. أنا خلاص دحين سويت عملية التكميم، فممكن يعني الفترة الجاية يعني خلونا نقارن ماريو، يعني ماريو بدل هذا بصير هذا. مع الشهور الجاية راح تشوفوني أصغر، يعني فاهمين، وأنحف. وبس. والله حبيت اني اعطيكم خبر، وشكرا مرة كثير لكل اللي دعوا لي. انا راح احاول في المقاطع الجاية، طبعا المقاطع راح تكون اقل، يعني ما اقدر اسجل كثير، وبرضو راح احاول اني اتكلم فيها زي ما انا اتكلم دحين، ما اصرخ كثير وكذا، اوكي؟ لاني كان دائما متحمس يا كذا، تعرفون اليوتيوبرز شوف دبو. المهم خلونا الآن نبدأ قصة المتوسطة الجزء الثاني. طبعا زي ما قلت لكم آخر مرة إنه في ثانية متوسطة الترم الثاني دخلنا أو نقلنا المدرسة جديدة، مدرسة يعني كبيرة مرة ورهيبة، شكلها رهيب مرة. فأنا اللي أذكره إنه أنا في الفصل كان على الزاوية اليمين رابع أو ثالث واحد، المهم أنه برا قدامي دائما، تمام؟ ففي يوم من الأيام تعرفون أنتم الطلاب لما ما يكون مثلا في مدرس ولا حاجة، بعضهم يعني كاي اللي يلد كاي يطلع برا يتمشى كذا، فاهمين؟ تعرفون هذه الحركة. فكان احنا وقتها عندنا أستاذ غايب وكلنا جالسين هادئين ونتكلم وكذا، إلا في واحد طلع مسوي يعني كذا اللي يلد، اللي هو اللي كسر الساعة فوق راسه، تمام؟ هو هذا نفسه طلع يتمشى وكذا. هذا موقف ترى مرة يضحك، أذكره كان أضحك عليه كثير مرة. أستاذ الجغرافيا جاء عندنا الفصل وجالس يتكلم معانا، وهذاك برا والأستاذ ما انتبه له، وكذا فجأة شكله هذاك وهو كان برا شاف الوكيل، تمام؟ فرجع الفصل بسرعة يجري وبدون ما ينتبه. تخيلوا والله هذا الموقف اللي صار، يدخل الفصل وما انتبه حتى للأستاذ ويلتف وجالس يراقب، فهمتم؟ يعني احنا نشوفه هو يراقب اللي برا، يراقب الوكيل قرب ولا لا. والأستاذ يا جماعة قال لنا كذا اسكتوا، ويجي حتى عنده كذا من ورا وينتظر، والرجل كذا يراقب كذا ويضحك. تخيلوا هو كان في هذه الجهة، الأستاذ كان هو يلتفت لنا ويضحك كذا ويرجع يراقب الوكيل. الله ضحكني. ففي النهاية لما طالع لنا قلت له كذا، انتبه للأستاذ. ورب المصحف يا جماعة هذاك اليوم إنه انضرب ضرب، يا هذا الآدمي مسكين كان ينضرب كثير مرة، وصح يعني هو مشاغب ينضرب، بس هذا واحدة من المواقف اللي حبيت أقولها لكم لأنها مرة كنت تضحكني. باقي المواقف ذحين كلها راح أقولها لكم على شكل مواد، أوكي؟ أول حاجة عندنا موقف أستاذ الرياضيات هذا أستاذ فؤاد كان بالنسبة لي أفضل مدرس، هو الشخص اللي حببني في الرياضية، والسبب إنه كان دائما اللي يحل الأول كان اللي يعطيه مكافأة،
فهذا الأستاذ كان كل حصة يدخل معاه صحن بطاط، تخيلوا يجلس ياكل قدامنا عادي، ما كان يشرح لنا. ليش؟ لأن اللي يذكر زمان في كتب نزلت يقول لك إنه 80% أو 90% لازم على الطالب هو اللي يفهمه كل حاجة ويحل، فهمتم؟ فكان يشرح لنا مرة قليل، ولكن يجلس يقول لنا يلا دحين أول حاجة تقرأ فقرة تحقق من فهمك، هي معادلة محلولة تمشي بالخطوات وتشوف الحل، بعدها يعطيك معادلات وانت تحلها بناء على هذه الأشياء، فهمتم؟ فكان دائما كل يوم نحل كذا، وأنا يا جماعة كان أحل أول واحد وأوريه ويقول لي صح، أبلع لك صحن بطاط. والله أشكرك يا أستاذ، أشكرك يا أستاذ، أشكرك يا شيخ. كان كل يوم الفطور على حسابه. الرياضيات الحصة الرابعة تأخذ لك صحن بطاط، الرياضية الحصة الأولى كذا الثانية خذ لك سندوتش وبطاط وعصير، الرياضية كذا الحصة الخامسة السادسة كذا تنزل المقصف تأخذ لك اللي تبغاه مكافأة. فأنا كان كل يوم شاطر أحل وكان أحب الرياضيات وأكل. ولكن على الجهة الثانية الشخص اللي مو قادر إنه يفهم هذه الخطوات ولا يحل هو براء. فجلس أيام براء يحاول، ما قدر يفهم. طبعا احنا كلنا كان في المتوسطة، مو الكل يقدر يقرأ ويفهم كذا، فكان مقهور انه ليش الأستاذ ما يشرح، ليش انت يا أستاذ ما تشرح، انت المفروض تشرح وتفهمنا بكل شيء وبعدين احنا نحل. هذا اللي متعودين عليه. بس وقتها هذيك مناهج نزلت أذكرها، دحين ما أدري موجودة ولا لا. فجلسوا أيام حتى خلاص براء قفلت معه، فجلس براء فترة حتى خلاص قفلت معه، لأن الأستاذ كان يخاصم اللي ما يحلوا. فصارت مشاكل يا جماعة بين براء والأستاذ هذا، صارت مشاكل، صار كل يوم يجي تحقق من فهمك حل، من طيب حليتم من محل براء أنا محله، أنت يا أستاذ السبب، أنت كذا حتى وصلت لدرجة تزبيد كذا. أذكر مرة براء قال له إذا كان ما تشرح طيب أنت إيش وظيفتك؟ الموت كذا. والأستاذ مرة عصب وطرده من الفصل. وكان كل يوم يا جماعة يتخاصمون وينطرد براء ينطرد كل شوي ينطرد، لدرجة من كثر المشاكل يا جماعة ومن كثر التزبيد اللي كان براء يزبد وهذا يزبد، كان في حصص حرفيا كلها عبارة عن بس خصمة بين براء والأستاذ، ما في شرح ولا في أي حل. حتى في النهاية الأستاذ قفلت معه. تخيلوا يا جماعة من جد قفلت معه، وصلت لدرجة يقول أتخيلوا يدخل الفصل برا موجود يطلع يروح. والله تخيلوا برا موجود يقول له اطلع برا، يقول له ما راح اطلع برا لأنه من كثر ما يطرده، فاهمين؟ يعني يقول له ما راح اطلع برا، يقول له اسمع من الآخر إما أنت ولا أنا في الفصل. وفي أيام برا يطلع عادي يروح على المقصف يفطر والأمور طيبة، ومرات برا والله فصل أنا راح أجلس الأستاذ يروح. تخيلوا كان كذا مرة مشاكل كثير. بس إنه هذيك وقتها مشكلة المناهج، ما أدري يعني المناهج هي كان السبب والأستاذ ملزم إنه يمشي مع هذه الأشياء، فعشان كذا صارت هذه المشاكل. بس أنا بالنسبة لي الحمد لله لك يا رب كان أقرأ تحقق من فهمك وأفهم وأحل، وكان فطور يومي على حساب الأستاذ هذا. فأنا يعني كان بالنسبة لي مرة أحبه. أبغى بس أقول لكم حاجة بسيطة، والله يا جماعة أن الأستاذ هذا جانا خبر وفاته قريب مرة، فأبغاكم كلكم تدعوا له إن الله يرحمه ويسكنه جنات الفردوس إن شاء الله. والله أنه كان ترون أستاذ مرة يعني طيب. دحين يا جماعة راح أقول لكم بموقف، هذا الموقف ترون مرة مرعب. هذا الموقف عن أستاذ النصوص. قبل لغتي كان مقسمة قواعد وتعبير ونصوص وأشياء زي كذا، بعدين جمعوها في واحدة. أوكي هذول للجدد. بس أستاذ النصوص هذا يا جماعة أي فصل مشاغب مرة. تخيلوا إذا دخل الفصل كذا الكل يهجر. تخيلوا يعني فصل مشاغب مرة حتى عند أستاذ الجغرافيا. هذا الأستاذ إذا دخل ما حد يتكلم. تخيلوا ما حد يتكلم، الكل يسكت، الأستاذ يشرح كل حاجة ويطلع
والفصل ساكت. ايش السبب؟ ايش اللي صاير كذا؟ انا استغربت، فرحت سألت بواحد قلت له يا اخي غريب الفصل ساكت بزيادة عند ذا الاستاذ. قال لي عسى ما تدري. قلت له ايش؟ قال لي تدري هذا الاستاذ اذا عصب ايش يسوي؟ قلت له ايش؟ قال لي اذا عصب منك يقول لك بس جملة واحدة، يقول لك يا طالب اكتب اسمك في الطاولة حقه، واذا كتبت الاسم في الطاولة راح تعيد السنة 10 مرات، يسقطك كل سنة ويخليك في نفس الطاولة تجلس قدامك محفور اسمك عليها. الموت كذا. ايش ذا الرعب النهائي يا جماعة. هذا الأستاذ كان مهجد المدرسة كلها، بس إنه كان مرة محترم وشرحه رهيب وكل شيء، بس دائما وجهه جدي. فأنا أذكر يعني بعد ما نجحت من عنده، الحمد لله النصوص كان صعبة مرة، نجحت من عنده كل شيء، ووقتها على التخرج مرة خلاص يعني وصلت 3 متوسط وخلاص راح أتخرج. جيت قلت يا أخي ما أبغى أتخرج بدون ما أسأل الأستاذ، لازم أبغى أسأله هل هذه الإشاعة من جد ولا كيس؟ فاهمين؟ يعني هل يعقل من جد يعني يسقطك 10 سنوات؟ إيش ذا؟ مو معقول، أحسها فيها مبالغة. والله قررت خلاص، يعني قررت إني أواجه مخاوفي وأروح للأستاذ، ورحت له كذا مرة في الفسحة كان موجود، ورحت له قلت له يا أستاذ يا أخي أبغى أسألك يعني سؤال ويعني عادي تجاوبني كذا ما إيش. قال له عادي. قلت له يا أستاذ تدري يعني هل من جد إنك إذا عصبت من طالب تخليه يحفر اسمه في الطاولة وتخليه يعيد السنوات كلها؟ قال لي ها من وات أنا مقد سويت كذا من جد عسى الطلاب ساكتين عشان أنا يحسبون إني أسوي كذا؟ قلت له أنت ترى في المدرسة كلها معروف بهذا الشيء. ضحك كذا وقال لي لا يا رجال ما عليك منهم. طلعوا ليش خفنا؟ لأنه كان في طاولات محفور عليها الأسماء، خلاص نحسبهم ذولا من الوفية، بس طلع على ذولا الطلاب مشاغبين هم يحفرون الأسماء. فهمتهم؟ بس الصراحة ارتحت اني سألته وطلع على الجواب كيس. الموقف الثالث، هذا الموقف ما انسى في حياتي كلها، وهو مع أستاذ التاريخ. طبعا أستاذ التاريخ في الشرح كان أسطورة. تخيلوا يا جماعة يدخل ما يكتب في السبورة، يجلس يحكي لنا قصة عن زمان وذي الأشياء، وسرد القصص عنده رهيب مرة، تستمتع كذا يعني تتفرج جالس. بعد ما يخلص يكتب لنا ملخص لها نكتبه. ففي يوم من الأيام قال لنا الأستاذ إنه ترون عندكم اختبار من الورقة كذا الكذا، يعني كم فصلة توقع مدري حاجة زي كذا. قال بكرة الاختبار. قلت خلاص تمام. وأرجع البيت أنا طبعا إنسان أذاكر مرة أذاكر، ومو بس لحالي، ماما تذاكر لي كان وقتها وتقول لي بالنقاط اللي انتبه لها وكذا، يعني مرة أذاكر. بس في المتوسطة ماما قالت لي لازم خلاص أنت تعتمد على نفسك كذا، يعني أنا أذاكر لحالي. أوكي المهم، فجيت الظهر رجعت من المدرسة تغديت وكذا، باقي ما أبغى أذاكر ذحين. جيت العصر قلت يا أخي كل الأولاد يلعبون كورة برا، أبغى أروح ألعب كورة. رحت لعبت كورة معاه وخلصت المغرب جيت رجعت تروشت كذا، أبغى أذاكر كذا، يلا خلنا أبدأ أذاكر. أذكر ماما عصمتني وقتها، قالت لي ليش ما ذاكرت مدري ايش. قلت ما لا خلصه كامل، وهو كثير كم مرة. وأجي انسدح كذا وأبدأ أقرأ شوية كذا، وأنا أقرأ كذا وأنام أصحى لك إلا أمي تصحين المدرسة. الموت. أول مرة في حياتي ما أذاكر، أول مرة يا جماعة داومت وأنا ما ذاكرت ولا حاجة. يا ربي إيش أسوي؟ يجي يسلم الورق الأستاذ، يسلم الورق كذا ونبدأ نحل، وأشوف إلا أذكر الأسباب، حلل مدري إيش، في صحة وخطأ، جربت مرة ما أنا عارف ولا حاجة من اللي في الورقة، ونسلم الورق تمام. وأنا منتظر كذا. طبعا في بعض أساتذة
لو عنده حصة ثانية مرات يجلس يصحح فيها في اوقات فراغه، يعني على حسب. فالاستاذ كان عنده الحصة الجاية في فصل ثاني، فكان جالس يصحح ورقنا، وانا جالس كذا. وقتها الحصة كان وقتها الاستاذ غايب، واللي شوية يجيني واحد من الطلاب من الفصل الثاني ويقول لي بندر تعال الاستاذ يبغاك. استغربت قلت ايش؟ الله يستر بس. واجي ادخل الفصل الثاني، طبعا مستحي مرة، طلاب كلهم ما اعرفهم وكذا الوضع. يقول لي بندر ايش ليه ايش فيه؟ قلت له ايش؟ قال لي درجاتك في الاختبار. قلت له كم؟ انا في بالي 5 6. قال لي 1. دوخة كده حرفيا، دوخة يا جماعة انصدمت. 1 أول مرة، 1 جبت 1. قلت له طيب خلاص، طيب تمام، خلاص طيب تمام. قال لي ليش يا بندر انت شاطر وكذا؟ قلت له والله يا استاذ اني ما امداني اذاكر وذا. قال لي ها خلاص تمام. خلاص ارجع فصلك. وارجع فصلي يا جماعة، واحط الشماغ كذا وانسدح على الطاولة زي كذا، واجلس ابكي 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 مرة. وبرا يقول لي بندر مدري ايش يبغى يتكلم معاك هذا موضوع، وانا ما معطي وجه. يقول لي بندر ايش فيك؟ مالك بندر مالك؟ وتخيل وانا ساقع يرفع راسك يا ابكي. يقول لي بندر ما ادري. قلت له انا جبت 1 في الاختبار. خلاني بس وجالس ابكي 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 كذا شويه. الاستاذ يدخل الفصل ويشوفني كان نازل، والطلاب ذول الزحيفه كذا، يا استاذ ترى يبكي قاعد يجابها. يقول 1. تخيلوا الاستاذ يجي عندي حتى عندي ويقول لي بندر هدي اهدى بس اهدى، تعال معايا. ويمسكني نمشي قال خلاص انا اعد لك الاختبار. الفصل انصدم والزحيفه. طيب خلاص انا ابكي برضه عندي الاختبار. الله يقلعهم يا شيخ. ويمسكني يطلعني برا وقال لي بندر انت شاطر مرة، يعني انا استغربت من هذا الشيء. قلت له والله يا استاذ ما تتكرر، انا يعني ما امداني اذاكر، رحت العب ورقدت وما ادري ايش. قال لي خلاص ترى لازم تنتبه وذا. انا نسبتي كان عالية دائما والله، وعدلي الاختبار وجبت 9 مدري 9.5 الحمد لله يعني. بس انه الزحيفة شغلوا الاستاذ وشغلوني. المهم يعني هذه المواقف نفسها الصراحة ما أذكر يعني اللف ثاني متوسط اللف ثالثة متوسط، فحبيت إني أحكيها لكم على شكل مواد أفضل. الحمد لله تخرجت من المتوسطة وكان كل شيء تمام، ورحت للثانوية. طبعا الثانوية ما راح أقول لكم أي مواقف لأنه قلتها زمان في المواقف المنوعة، المواقف المضحكة، اغلبها اصلا كان مواقف من الثانوي. فاللي يبغى يشيك عليه شيكوا على القصص القديمه في مواقف تضحك. وبس يا جماعه، اتمنى انكم استمتعتم، وزي ما قلت لكم راح اقلل المقاطع، بس ان شاء الله انه يعني نشوفكم اقل شيء يعني في الاسبوع مرتين. يعني اقل شيء انا احس انه في الاسبوع مرتين مناسب لي والحلقي برضو، وان شاء الله انه يكون مناسب لكم. اتمنى انكم استمتعتم، والله اني مره فقدتكم كثير واحبكم مره كثير. ولا تنسون صح ما قلت لكم لا تنسون لايك واشتراك في ذي الاشياء، لا تنسون وبس. والله نشوفكم ان شاء الله في المقطع الجاي. احتمال العب ماريو ميكر بس طبعا ما راح اصرح. بس يلا مع السلامه.